الحركة راه ماشي حزب ولا جمعية ولا شي اطار اللي بغيتي تغارت فيه خصك تشاور. الحركة راه هي الشعب، راه اي واحد مضرور واخا ما كيخرجش معانا راه كيتسمى حركة، لان نهار 20 فبراير هو نهار بحال كيف خرجوا الاحرار اللي قبل منا في 20 يونيو، وبحال اللي خرجوا الاحرار اللي استشهدوا في 65. هنا كنشكر جميع الاحرار اللي خرجوا مع 20 فبراير، لان اول مرة في التاريخ كننظموا بحال هاد الشكل، بحال هاد الشكل كنتجوقوا بحال بعضياتنا، شعب واحد، ياك حنا شعب واحد كنتجمعوا مع بعضياتنا وكنناقشوا. يعني هاد الحلقيه انا ما كنعتبرهاش حلقيه ديال الحركة، هذا مجلس ديال الشعب، بما ان دوك الناس اللي ماشي كيمثلونا صح بغاو يمثلونا، حنا ما صوتناش عليهم وصح بغاو يمثلونا، وكيركعوا من غير اللي خلقهم. واش هادو مسلمين؟ لا اله الا الله، ما كيمثلوناش حنا، هذا هو مجلس ديال الشعب. هاد الحركيات كنعتبروهم مجلس ديال الشعب، لا اله كنعتبروه مجلس ديال الشعب. هاد المجلس كنعتبروه مجلس ديال الشعب. على الاقل حنا عندنا الجرأة، اسمعوا مغربي مزيان. الشباب الأحرار اللي خرجوا مع 20 فبراير عندهم الجرأة أنهم كيفتحوا نقاش في الشارع. إلا كان واحد من النظام دابا ولا واحد من البوليس ولا واحد من المعارضين ديال هادشي كنقولوا مرحبا به هنا، يدخل يناقش معنا هنا. إلا كان فعلا بغى يكذب وبغى يدرك الصرف والغربال، حنا ما كتجيبيش شي حاجة من عندنا. حنا اللي كنقولوا البلاد فيها الفوسفات وكنقولوا البلاد فيها جوج بحور، ماشي غير حنا اللي قلناها، قالوها الناس قبل منا. وكاين اللي استشهد، وكاين اللي باقي حي، وكاين اللي هاجر البلاد، يأس من هاد البلاد. علاش؟ لأن الشعب ماشي غيب ولا الشعب ناعس، الشعب مغيب. الشعب مغيب. باش مغيب؟ الشباب مغيبينه بالمخدرات وبالملاهي، والناس الكبار ملاهينهم بالخرافات وملاهينهم بالتلفازات وملاهينهم بالاعلام وملاهينهم بهداك الشيء ديال الخيوط، راكم كاملين عارفين. حنا اليوم ما بقيناش كنقولوا حنا مغيبين، كاينين الاحرار في البلاد، والاحرار في البلاد هما اللي غيحرروا العبيد. هذه السنة ديال الدنيا والسنة ديال التاريخ، ان القلة القليلة من الاحرار تحرر بزاف ديال العبيد. ورجعوا للتاريخ، والناس اللي بغاو يطردوا الفرنسيس وبغاو يطردوا الاسبانيون وماتوا، الناس اللي بغاو يحرروا البلاد وكانوا عارفين ان البلاد اللي غتاخذ الاستقلال غيستعمرونا من عن طريق الاقتصاد، وغيشدوا لنا الماء والضوء وغيشدوا لنا البحور وغيشدوا، كانوا فاهمين هادشي. وقالوا الفرنسيس والاسبانيون والمستعمر، قالوا يخوي علينا بلادنا وخلينا خيراتنا وخلينا الشباب ديالنا نطوروه. هادوك من ماتوا، هادو شنو داروا في التسعينات ومن هنا ردوا الاستعمار. خصكم تعرفوا ان ليديك اللي ضار الناس بزاف، ها ليديك ها جوج بسيط، بلا ما ندويو على التشوميره، بلا ما ندويو على فوسفات، ندويو على ليديك. حنا ككازاوا واش ليديك؟ انا يوميا كنشوف الناس كتشكى من ليديك. واش ليديك غنحيدوها بالشكوى ولا غنحيدوها بالشعارات؟ ليديك ارحل. لا، واش كتسناو في حركة 20 فبراير تجيب لكم الخدمة لولادكم، ولا كتسناو في حركة 20 فبراير تحيد لكم ليديك، ولا كتسناو في حركة 20 فبراير تحيد الرشوة من السبيطارات؟ اللي كيتسنى هادشي يمشي راجع راسو، لأن الحركة ماشي حزب. نتوما الشعب هو اللي خصو يحرر هادشي، هو اللي خصو يحيد هادشي. ليديك عينا ما نغوتو سنين وأعوام قبل منا كانت سقية الغلاء عيات ما تغوت، ليديك خصها تمشي بحالها، فلوس كتمشي لفرنسا، الماء ديالنا كيبيعوا لنا الفرنسيس، حتى واحد ما قدر يحيدها. ولكن كون دابا الشعب على الاقل في كازا، كون الكازاوا كاملين اتفقوا ما يخلصوش هاد ليديك، غتمشي ولا ما غتمشيش؟ غتمشي بحالها بزاف منا. علاش؟ لان الشعب ديك الساعة كيعبر على انه متحد، كيعبر على انه داكشي اللي دار جارو دارو حتى هو. ما بقاش نفكروا غير بعضياتنا، غدا عندك واحد غيطيح نفس الموقف. لهذا انا كنقول ان حنا تقمعنا هنا وحنا رجعنا هنا وباقي غنبقاو خارجين. ولكن راه كنقول واحد الحاجة، هذه رسالتي للشعب المغربي ورسالتي حتى للبوليس، رسالتي حتى للبوليس ورسالتي لجميع الاجهزة اللي حاضره. راه التاريخ راه ما عمرو يسكن راسو. علاش؟ علاش؟ لان وصلت بينا الدرجة في 2012، وصلت بينا الدرجة في 2012 اننا ولينا كنشوفوا الكريساج، ولينا كنشوفوا ولاد الشعب مكدسين في كريانات، ولينا كنشوفوا معطلين واخدين ديال الشواهد حدا البرلمان كياكلوا عشاء. في 2012 كنشوفوا ناس كتركع، ناس كتركع. وفرعون كان كيقول انا ربكم الاعلى، وشوفوا استراليا 2012 اشنو كنشوفوا؟ 2012 كنشوفوا عيالات تقدر تكون امي ولا اختك كتولد في الزنقة، ناس كتولد في الزنقة. وشوفوا الفرق بيننا وبينهم، هما سبيطارات هما كتعرفوهم، سبيطارات 5 étoiles تقدر ما تخرجش فيهم خاص يتولد الشعب. المدارس اللي كيقريو فيهم ولادهم 4 مليون الشهر، 3 مليون. حنا ولاد الشعب ما يمكنش نقراو في هذوك المدارس. هما اللي كيساليو خدمتهم قرايتهم كيشدو الشركات بحال الماء والضو، كيشدو شركات وطنية وكيعطيوها للكول الفرنسيس لانه وقعوا عندهم. لهذا هاد الناس هادو الطبقة الحاكمة اللي شادات البلاد وخيراتها خاصكم تعرفوا انهم ما كيشكلوش 2%. ولكن علاش هما قادرين انهم ينهبونا وكنشوفوا فيهم؟ حيت هما متحدين. شفتوا الاحزاب كل نهار خارجين لنا حزب، هذا مربي اللحية، هذا ما مربيش اللحية، هذا جميع اللي دازوا على الحكومة عنده جوج الحوايج. قبل ما يدخل الحكومة كيقولوا ليه جوج الحوايج، الا بغيتي تدخل الحكومة يا تصفر يا تسكت، يا تصفر الصفرة وتسكت. هذا هو الشرط باش تدخل، لان البلاد ما سيرهاش الحكومة. حيت اللي كيقول البلاد سيرها الحكومة، نقول لكم بنكيران اش قال السفارة؟ قال السفارة الكبار اللي قال لهم عفى الله عما سلف، يعني داكشي اللي شفرتو عفى الله عما سلف. ونقول حنا ناس بنكيران ودوك الناس اللي شافرين الخبزة وشافر مسكين بياكل وداخل الحبس، تا هو دار عفى الله عما سلف، عفى الله عما سلف على هذوك السفارة الكبار. انا نقول لكم عاوتاني، انا نبين لكم هاد الحكومات عاوتاني باش تعرفوا ما مسيريش. خاص المغاربة يفهموا ان البلاد ما كيسيروهاش الحكومات. هذوك الحكومات بحال المونيكات كيتحطوا نهار كتسالي المهمة ديال المونيكا كتهز وكتحط في الصندوق ديال الالعاب. بنكيران اش قال لنا شحال هادي؟ قال لنا اننا غنرفعوا النمو ديال البلاد 7%، ما تبقاش البطالة، ما غتبقاش هادي. ولا رئيس الحكومة اش ولا كيقول؟ اش ولا كيقول؟ ولا هذاك الشيء حكا فاش كنت في المعارضة ما كنتش عارف، دابا دخلت وليت عارف، وفاش كان المعارضة ما كانش عارف، دخل ولا عارف. قال لنا ان موازين ما عمرها تقدر، هو كان كيعارض موازين فاش كان ملي دخل قال لك واحد حكا موازين راه عندنا الجمهور ديالها. واش اللي كيجيب شاكيره كيعريها بمليار وكيفسخ الشعب وكيعطيوها الفلوس صحيحه والشعب مقهور؟ واش هذا كيسير البلاد؟ لهذا حنا كنقولوا ان عندنا شباب تعتقلوا باش نفتح المجال لاي واحد، اي واحد بغى يدخل يدوي مرحبا به. عندنا شباب تعتقلوا هنا، عندنا شباب تعتقلوا هنا، تعتقلوا هنا في هذه البلاصة بالضبط. كاين سمير غراتلي وكاين العسال ولد البرنوسي، عبد الرحمن العسال ولد البرنوسي من الاحرار ديال البرنوسي اللي ما رضاش تبقى لاصقه فيه الاوباش، خاص كيقول لا. منهم بولا، منهم طارق رشدي، منهم نور السلام قرطاشي، نور السلام قرطاشي اللي كيعذبوا فيه في الكوميساريه وكيقولوا ليه قول عاش الملك. عرفتي اش قال لهم؟ شوفوا الجرأة ديال هاد الشباب، هادو راه كاملين طلبة وما تشدوش على قبر ريوسهم، تشدوا على قبر المغاربة كاملين. عرفتي اش قال البوليس فاش كيعذبوه؟ قال ليه نعيش انا بعدا بحال هادشي يعيش هو. وقال لي حاجة أخرى وعار منا، قال لي عاش أبي عاش با. حيت هو اللي معيشني معاه وهز الهم ديالي كنقرا. حتى واحد ما كيدق عليا الدار. شوف الناس اللي وصلت لهم جرأة يعذبوك باش تقول واحد عاش. ونعيشو حنا، حيت الا ما كناش حنا ما غيكون لا هو لا هما. حنا اللي كنخلصو الضرائب، حنا اللي كتخرج من جيوبنا كل شهر الضرائب. المسكن اللي كيشري الدري الصغير كيخلص بها الضرائب، والفلوس كاملة كتجمع كتمشي لسويسرا، الفلوس كاملة كتجمع كتمشي لفرنسا. ونزيدكم اخر كلمة غنزيدكم، لان خص المغاربة يعرفوا كلشي، لان هادشي ما غتسمعوش في التلفازه، هادشي غتسمعوه في بحال الحلقيات ديال الاحرار. عندنا واحد الثروة حتى واحد ما مديها فيها، عندنا الماء، عندنا عين سيف، عندنا علي، عندنا حرازم، عندنا عين سلطان، عندنا هذه العيون كيشدوهم كيديروهم في بوطايات قرعه وكيبيعوها ب 6 دراهم هنا في المغرب، وبرا كتباع ب 10 دراهم. والبترول اللي كنتو كتجبدوه خصك دير ليه التكرير وخصو باش يطلع لك ب 10 دراهم. هادو مستغلين غير العيون ديال الماء، هما اللي مستغلينها، الكريمات ديالها هما اللي كيعطيوها لهم. بحال كيف مستغلين البحور، وبحال واش البحور عباد الله، وكتشري السردين خالص ب 400 ريال. جوج بحوره، جوج بحوره، ولاد معايا جوج بحوره، جوج بحوره، جوج بحوره، انا كنقولوا ان اللي عنده شي حاجة بغى يقولها، هذا مجلس ديال الشعب. حنا عارفين ان كاينين بزاف ديال الاحرار عشرينيين ما كيجيوش للجموع عامة وما كيجيوش لداك التخربيق كامل، ولكن كيجيو هنا. علاش كيجيو؟ حيت مآمنين ان هادشي اللي كنقولوا كيخص المغاربة كاملين. لهذا غنفتح الباب، لبعض المداخلات، وما شي اللي ضدنا، شي اللي ما موافقش على الشيء اللي كنقول يجي هنا مرحبا به. حنا عندنا الجرأة ديال هادشي في الزنقة. لهذا غنختم، غادي نقول انا شخصيا كواحد ولد الشعب، كنقول ان التغيير في هاد البلاد، ما يمكنش يكون الا ما دكيناش هاد النظام، الا ما تحاسبوش هاد الشفاره وفلوس رجعات، الا ما تحاسبوش الجلاده اللي قتلوا لينا الاباء وجدودنا، الا ما طراوش هاد ثلاثة الحوايج ما عمر التغيير يكون في هاد البلاد، الا ما تدكش هاد النظام. هاد النظام خصو يدك. وانا شخصيا كنقول ان هذه هي وجهه النظر ديالي، لان مرت تجارب ودساتير وحكومات وحتى حاجة ما تقدرش. اخر حاجة هي ان النظام خصو يدك ويتسد.